اياكي الهي، يعدم اياكي. إيه ما رح كن واهدى لحتى قلعك من هذا البيت يا ام زكي، وخلي ابو معروف ينفعك. لك الله يعدمني اياكي انت يا حق، لانه مالك عرفانه مع مين عم تحكي. انا ام زكي على سن ورمح، الناس بتتمنى تقعد معي ولو دقيقة بس. ايه طبعا بيتمنوا يقعدوا معك ام زكي، لان الناس ما بتعرفك على حقيقتك. شو هي حقيقتي عيني؟ قولي. لا بتخجلي ولا بتستحي تنزلي علي ضرة وانتي بهالعمر، لك في اكثر من هيك؟ يو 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 يو، ليش بدي اخجل واستحي مازال بالحلال؟ وانتي فصعونه، روحي دوري على نصيبك احسن مالك قاعدة مثل قفة الهم عم تطقي وتطقي طول النهار. انا قفة هم يا ختيارة النحس؟ على عيونك الهي، انا ختيارة النحس يا قليلة الترباية؟ بكفي انا حلوة وظريفة ولقيت عريس دغري. يبعت لك حما شو قوية يا ام زكي، يبعت لك حما، اترك البنت، اترك البنت بحالها. ليش ما عرفتيني قوية غير لهلا؟ يا على عيونك الهي، ضرتي انضبي، لكن ضبي احسن لك، احسن ما تطلع عصبيتي عليك وارجيكي قيمتك. اي والله والله يا ام زكي اخرتك على ايدي وانا بورجيكي. لنشوف اخرة الثاني على ايد مين.